تسيد البحر المتوسط، شكل رعبا للأساطيل الفرنسية والرومانية والإسبانية. أول أمير للبحار وأول صاحب أسطول بحري بتقنيات عالية، القرصان الذي شوه الغرب صورته، واستغل العثمانيون وأحفادهم تاريخه وقوته. خير الدين بربروس، سيف المتوسط. في سبعينيات القرن الخامس عشر على جزيرة ليسبوس اليونانية التي كانت آنذاك تخضع للسيادة العثمانية وتعرف اليوم باسم ميدلي وتعد جزءا من اليونان حاليا، ولد خير الدين بن يعقوب الذي كان اسمه عند ولادته خضر أو خسرف كما تذكره بعض المصادر. أما خير الدين فهو الاسم الذي أطلقه عليه السلطان العثماني سليم الأول، بينما اكتسب لاحقا لقب بربروس الذي يعني باللغة الإيطالية صاحب اللحية الحمراء. وقد كان والده من الانكشاريين ووالدته مسيحية تدعى كاتالينا، وله 4 إخوة أشهرهم هو شريك بربروس في حروبه وانتصاراته والذي التصق اسمه به دائما وهو القرصان عروج. في عام 1502 بدأ بربروس مع شقيقه عروج رحلة أرادا منها فرض سيطرتهما على البحر المتوسط ليحقق انتصارات كبيرة في إسبانيا وفرنسا وجنوة الواقعة في جنوب إيطاليا حاليا، ويكتسب شهرة واسعة تصاعدت حتى عام 1516 حين استطاع فرض سيطرتهما على الجزائر. لتلفت شهرة الأخوين الواسعة وانتصاراتهما نظر السلطان العثماني سليم الأول، فقرر أن يستميلهما ويكسب ولاءهما ليكونا قوة داعمة له في شمال إفريقيا، فعرض عليهما الدعم المالي والسياسي ونصب عروج حاكما على الجزائر، بينما أعطى بربروس منصب أمير البحار في غرب المتوسط، فأصبح يشن غاراته بدعم من السلطان العثماني وتحت راية الدولة العثمانية، حتى عام 1518 حين تحالف الإسبان مع السكان المحليين في الجزائر ودعموا والية المسانة الجزائرية الذي كان قد لجأ إلى إسبانيا هربا من عروج وبربروس، فشنوا هجوما مضادا على الجزائر قتل خلاله عروج وشقيقه إسحاق، وفرض الإسبان سيطرتهم على الجزائر. الانتقام. موت الشقيقين أشعل غضب بربروس على الإسبان، فشن غارة كبيرة عليهم مستعينا بقوة من العثمانيين ليستعيد الجزائر ويحولها مع الوقت إلى أول دولة للقراصنة. ولقاء دعمهم له استخدم العثمانيون الجزائر قاعدة لعملياتهم البحرية في المتوسط، حتى أنهم استولوا على جزيرة رودوس في عهد سليمان القانوني. ولضمان استمرار ولاء أشهر وأقوى قراصنة ذلك الوقت بربروس نصبه سليمان القانوني حاكما على الجزيرة، فبات اسمه مرتبطا رسميا بالدولة العثمانية، رغم أنه سعى شيئا فشيئا للانفصال عنها وأن يستقل بالجزائر عنهم. لكن السلاطين العثمانيين أدركوا أهميته بالنسبة إليهم في البحار وفي بلاد شمال إفريقيا، فاستدعاه السلطان العثماني سليمان القانوني إلى اسطنبول وكلفه ببناء سفن جديدة للأسطول العثماني وإعادة تنظيمه من جديد، ثم دعمه في توجهه إلى تونس التي كانت تحت حكم الدولة الحفصية آنذاك. فانطلق بربروس على رأس أسطول قوامه 8000 جندي ونجح بالاستيلاء على تونس، ما أشعل غضب الملك الإسباني شارل الخامس ليشن حملة مضادة كبيرة استعاد خلالها تونس في العام نفسه. لكن أمير البحار رد بغارة مفاجئة استهدف فيها جزر البليار وأسر خلالها 6000 جندي إسباني اقتادهم إلى الجزائر. وليضمن السلطان القانوني استمرار ولائه منحه لقب الأدميرال الأكبر أو قبطان باشا، ونصبه رئيسا لأركان حرب البحرية العثمانية. الانتصار الأكبر. عام 1938 خاض أمير البحار أشهر معاركه البحرية في بريفييزا اليونانية، وانتصر فيها على أساطيل البرتغال وإسبانيا وجنوة وفينيسيا ودولة البابا ومالطا. وكان سر انتصاره في هذه المعركة أنه استخدم في المعركة سفنا ذات مجاديف بدل السفن الشراعية التي استخدمها خصومه، حيث منحته المجاديف القدرة على التحكم بسفنه، فانتصر بأسطول قوامه 122 سفينة و20,000 جندي تقريبا
على أسطول خصومه الذي تكون من أكثر من 600 سفينة و60 ألف جندي، إذ دمر لهم 128 سفينة وسلبهم 29 أخرى دون أن يفقد هو أي سفينة، فسجل على أعدائه انتصارا تاريخيا عظيما فتح به الطريق أمام العثمانيين للسيطرة على طرابلس وشرق البحر المتوسط. فرنسا تستنجد ببربروس. إثر معركة بافيا سنة 1525 انتصرت الإمبراطورية الرومانية بقيادة شارلكان على الفرنسيين بزعامة فرانسوا الأول، وأسروه وأجبروه على توقيع اتفاقية قدم فيها الفرنسيون تنازلات كثيرة وتحملوا بسببها أعباء كبيرة دفعت فرانسوا للاستنجاد بخير الدين بربروس لمساعدته في طرد أعدائه. فانطلق خير الدين بربروس بموافقة سليمان القانوني على رأس أسطول من 30 ألف جندي و100 سفينة، واستطاع تحرير مدينة نيس وطرد الإسبان منها، واتفق مع فرانسوا على إقامة قاعدة بحرية في ميناء طولون تحت الراية العثمانية للوقوف في وجه أي هجمات إسبانية أو رومانية. وبقيت هذه القاعدة قائمة، واستمر التحالف بين العثمانيين والفرنسيين لما يقرب من 3 قرون، حتى استخدم نابليون بونابرت ميناء طولون نفسه لشن الحملة الفرنسية على مصر إحدى ولايات الدولة العثمانية. بين التبجيل والتشويه. خير الدين بربروس كان له دور عظيم في حروب البحار، وبينما يحسب اليوم على الدولة العثمانية ويتفاخر أحفاد العثمانيين بانتمائه لهم، إلا أنه منذ شبابه خاض غزواته وانتصاراته وسعى إلى تحقيق حلمه مع أخيه عروج، وذلك ما لفت أنظار العثمانيين إليه ودفعهم لكسب ولائه وجعله قائدا ضمن جيشهم والاستفادة من خبرته وقوته لتأسيس أسطول بحري خاص بهم. وحتى في أوج حروبه تحت رايتهم كان يتصرف كملك البحار وسيدها في وقته، خاصة أنه كان يتقن لغة أغلب دول البحر المتوسط آنذاك، فتحدث العربية والإسبانية والرومانية والإيطالية والفرنسية. وعلى عكس العثمانيين تماما، حاول الغرب كثيرا تشويه صورة بربروس، فصورته الأفلام الهوليودية القرصان المتوحش المتعطش للدماء الذي يغزو طمعا في الكنوز والسفن الغارقة. خير الدين بربروس لم تمنعه حياته في البحار من أن يترك لنفسه أثرا على اليابسة، إذ بنى مدرستين ومسجدا في اسطنبول قبل أن يتوفى فيها في 4 يوليو عام 1546 ويدفن في منطقة بشكتاش باسطنبول. ورغم مرور أكثر من 470 عاما على وفاته، إلا أن سيرته واسمه لم يدفنا معه، إذ يعد من الشخصيات التي خلدت بالتاريخ بأساليب متضاربة، فكل طرف يروي قصة هذا القائد بطريقته. لكن ورغم كل هذا التضارب، ما يزال خير الدين بربروس إلى اليوم من أهم الرجال الذين مروا في تاريخ المعارك البحرية، والقائد الذي أرهب في وقته كل القوى في آن واحد، والرجل الذي سعى الجميع للتحالف معه وكسب وده وولائه. فهل ترى في خير الدين بربروس قائدا يستحق التخليد الذي ناله؟